السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. معكم زكيه الفيري من قناه ويت زكيناز. قبل ما نبدا في فيديو اليوم اللي غادي يكون فيديو رائع وسهل جدا، وصفه اللي اي واحد ممكن يصاوبها حتى لو كان مبتدئ، كنتمنى انكم تشجعوني كما ديما باللايكات ديالكم وبالتعليق، وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده. وبالنسبه للناس اللي كيشوفوا القناه ديالي لاول مره، كنتمنى انهم يتسجلوا ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا دائما بالجديد ديالي. نبداو على بركه الله في المقادير. كي غادي تشوفوا انها مقادير اللي جد سهله ومتواجده في اي منزل، وما كتطلبش تقنيات كبيره. غنحتاج 125 غرام ديال مارغرين، كيس ديال فانيلا غادي ديال 7 او 8 غرام. بالنسبه للخميره الكيماويه غنحتاج 7 غرام. عندي بيضه واحده، 4 المعالق كبار ديال سكر حبيبات، ودقيق حسب الخليط. غادي ناخذ زبده مارغرين، الا عندكم الزبده الحيوانيه ممكن تستعملوها، اكيد كيبقى المذاق احسن. غنخدم هو الاول زبده مارغرين مع سكر الفانيلا وسكر حبيبات. ضروري تكون الزبده بدرجه حراره المطبخ باش كتسهل عليا العمليه وباش كيتجانسوا المقادير مزيان. كنبقى نخدم مزيان ومن بعد كنضيف الخميره. هنا عفوا درت غير نص ديال الباكيه، حيت انا هاد الباكيه اللي عندي فيها 15 غرام، ماشي ديال المغرب، فيها 15 غرام، فوضعت النصف ديالها. من بعد ما كنخدمها مزيان كنضيف البيض. بالنسبه للبيض احتفظ بشويه ديال الصفار للدهن، يعني ما درتش البيضه كامله. يعني هاد الوصفه راه ما عندكم لاش تعكزوا، بما انها سهله جدا ومقاديرها رخيصه واقتصاديه في المتناول. كنكمل في العجين باش ندخل دابا البيض للزبده ديالي، ومن بعد غادي نبدا نضيف بالدقيق تدريجيا. الدقيق حسب الخليط، ردوا البال مع الزبده، حنت يعني مني تبداو تمسوا العجين وما باقيش يلتصق لكم غتعرفوا بلي صافي راه العجين صافي راه ولا واجد، حنت شويه الزبده كتغدر. هاد العجينه كتجي رائعه، كتجي مقرمشه. كنصحكم انكم تجربوها. هنا كناخذوا التفاح مبشور، ممكن ديروا 2 تفاحات كبار او حتى 3، كيبقى داكشي على حسب المول اللي غادي تستعملوا، القالب اللي غادي تستعملوا، واش كبير ولا صغير. وثاني الا بغيتو ديروا الحشوه ثاني كثيره او لا قليله، داكشي على حسب الاختيار. هنا كنزول دوكا العلف ديال بذور الحامض. من بعد كنضيف السكر حتى هو كيبقى حسب الذوق، على حسب التفاح واش حلو اولا محمض واحد شويه. كنبقى نحرك مزيان باش هاد التفاح يتكراميليزا. من بعد غادي نضيف له الزبده ضروري تكون حيوانيه، ما ينفعش تستعمل المارغرين بالنسبه للتفاح.
تقريبا واحد المعلقه كبيره، ما كاملاش، تاني على حسب الحشوه طبعا. من بعد كنضيف هنايا العنب الجاف او الزبيب، كنبقى نحرك. كنبقى نحرك مزيان حتى كي يدبل ليا التفاح. وغادي نضيف من بعد القرفه. القرفه كتجي هائله مع التفاح. صافي، وكنبقى نطيب فيها حتى كتدبل ليا، وكنخلي الخليط ديالي يرتاح بين ما نخدم العجين. دابا العجين كناخد منه واحد الطريف وكنخدم الاخر، هذا هو اللي غيكون في القاع. كتخليو الطرف الكبير لهذا اللي غادي يكون في التحت، والاخر اللي غنزوق به كديروه غير شويه. كندلك مزيان، وما ننساش انه العجين فيه الخميره، يعني غادي تنفخ ليا، فنردوا البال ما يكونش غليظ باش ما تجيناش لاباط مدقسه وغليظه بزاف. على العموم كتجي مقرمشه وكتجي رائعه. هذه طريقه زوينه باش ما كتعذبنيش العجينه في انني نحطها في المول، خصوصا ملي كتكون العجينه تاني مصاوبينها بحال عجينه الصابلي او العجينه المكسره، يعني عجينه ديال لاباط صابلي ولا لاباط بريزي مكسره. هذه الطريقه باش نوضعوها في المول ما كتعذبناش. هنا كنتخلص من الجوانب وكنفونسي مزيان لاباط ديالي، وكنحط فيها الحشوه، ومن بعد كنسرحها بملعقه باش كنتاكد انني كاع الفراغات كنملأهم بهذا الشكل. يعني التقنيه بسيطه جدا. من بعد غادي نزوقها بشويه ديال انصاف الجوز او القرقاع باللهجه ديالنا، او جوز الهند عفوا عين الجمل عين الجمل، الجوز او القرقاع. ما كرهتش الدول الاخرى اللي تيقولوا لها، يعني اللي كيسميو بشي حاجه واحده اخرى من غير هاد الاسامي، يخليوها ليا في التعليق. شيء جميل نتعرفوا على لهجات الدول العربيه الاخرى. هانتوما كتشوفوا يعني ماشي مقدار كبير. ممكن ما عندكمش القرقاع ممكن تستعملوا اللوز، ممكن ما تستعملوش كاع، يعني هكا يعطينا داك القرمشه في الطورطه. صافي، دابا غادي نخدم الجهه الفوقانيه. بالنسبه للتزيين اللي اختاريته انايا، غادي تشوفوه معايا دابا. اختاريت واحد القطاعه على شكل ورقه ديال العنب، شجره العنب، وكتجي في شكل رائع. نتوما بالنسبه للناس اللي ما عندهمش يقدروا يستعملوا قطاعات بشكل اخر، او لا ممكن انهم مثلا ياخذوا جراره ويديروا شرائط طويله ويخلفوهم يجيو بحال شكل ديال معينات، ويديروهم فوق لاباط بحال هكا، كتجي سريعه اكثر. هذه كتاخذ شويه ليد، ولكن يعني اللي عزيز عليه شويه يحط شي حاجه بواحد الشكل اللي راقي، غادي ياخذ انا بالنسبه ليا هاد العمليه ممكن انكم تشاركوها مع وليداتكم. يعني غير وليداتكم مثلا تعطيو لهم هما يقطعوا كما جات. الاهم المهم في هذا الامر هو انكم ديروا شي حاجه مجموعين وتضحكوا، يعني ماشي اشكال كما جات. هنا من بعد ما قديت كل شيء
اشنو درت هنا؟ غادي نبدا ندهن باصفر بيضه مخلط مع الخل. ممكن تخلطوا نتوما مع الحليب او لا الماء. هنا غادي من بعد ما غادي نخلط، الا لاحظتوا من بعد اشنو درت، هبطت الجوانب ديال لاطارت، ما بقيتش خليتها طالعه، وعاده حطيت فوقهم هاد الزواقات ديال العجين، كتعطي شكل اروع. هنا من بعد ما طابت العافيه كتكون مهيله وطيبتها انايا غير من التحت، يعني كتاخذ وقتها، كطيب ليا الفران مشعول من التحت فقط، كطيب على راحتها بحال الشكل ديال طياب الكيكه حتى كطيب. الا خاصها باقا واحد شويه كتطيبوها من الفوق، والا انا بالنسبه لي طابت كلها غير من التحت. هنا كنزوق او كنلمعها بمربى المشمش، كتجي رائعه البنات، صدقوني غير جربوها راه ما كتحشمكمش. دابا نوري لكم كيفاش كتجي. ها هي كي جات، هانتوما كتشوفوا الشكل رائع، ويعني مقادير بسيطه وفي متناول الجميع. كنتمنى انكم تدعموني باكبر عدد من اللايكات، وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم والاحباب باش تعم الفائده. الناس اللي كيشوفوا القناه ديالي لاول مره ما تنساوش تسجلوا وتفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد ديالي فضلا وليس امرا. عندكم اي استفسار خليوه لي في التعليق. هنا غادي نوريكم كي كتجي من الوسط. هانتوما غادي نوريكم كي كتجي من الوسط، كتجي مقرمشه ورائعه البنات. شفتوا رائعه. في هذه الاثناء ما بقى ليا الا نودعكم في انتظار الفيديو القادم اخواتي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.